On est là pour faire les bêtises. واش الدراري، السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو، مرحبا بكم في نهار جديد، énergie جديدة و réaction جديده، احسن réaction في مجرات درب التبانه. رجعنا لتشوباكابرا. تشوباكابرا. رجعنا لهذا المجنون ديال سيفو عبر الزمن كالعاده. دابا العودة. الحلقة النهايه، دابا النهاية. كنعاود للمستقبل وكان موراها انقاذ العالم، جوج فيديوهات في فيديو واحد باش نساليو هذا ال saison الاولى وندوزو للثانيه لا بغيتوها. ما تنساوش les likes الدراري، لايكات كتبنا les الرجال. likes باش ندوزو في اقرب وقت لل saison الثانيه. التحفيزات ديالكم الشباب، les likes، les commentaires، بالبلوس الشباب، غنبقى نسعر. بالبلو الشباب. بالبلو اصاحبي، راني غادي عصبت. بالبلو هذاك الكاسك راه يهرس. صافي. كنت اللي شاري يهرس، غيهرس، فوت لي غا حاجتي. الشباب ما تنساوش les likes، انستغرام هذا وهذا تما ديما. يلا نتفرج. Let's go. Okay, let's go. Okay، هو ياك مازالو حي؟ يا هو كي خرجني انا صاحبك، انا بالعاني جبت كروس ليك باش تتعشى به، باش تخلف له الطار، ماشي راجل راك في الماء. رماك في الماء. سعيد قال لك من راهي السلسلة ديالو. عطية السلسله. بعتها في الحلقة الرابعة ولا الخامسه، من العصر في عصر النهضه. يا okay اسمعني. فعلا. خرجني شفار. ضربك بواحد العشاء كروس بول. باع في بلاصه. هذا اللي كيدير بحال هكا. العاب الخفه. واو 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 واو. عاودين الالعاب. كتلقاهم كيبيعوا اي لعبه، فهمتي، اي حاجة كيبيعها. عمري ما بعت شي حاجة انا ديالي. راه كاين اللي كيتبلى بهذا ال plan هذا، هذا ماشي ديالو، ديال الناس. لا زعما حتى ديال الناس ما نبيعهاش. ما نبيعش، ما كتجيني في شكال نبيع شي حاجه، التليفون ونعكز نبيع. كنربي لهم كبده. في عصر النهضه. شحال من تليفون خاسر يا عندي okay انا. اسمعني مليح، وكان تخرجني نضربك بواحد العشاء كروس بول، ندوزنو مليح نعرف وما نحكي لكش على موح موح يروح مشوي بشوية بصل شوية طماطم ولا غير تاكل وتبكي خرجني. فيك انت داير هكذا تجيك occasion تشويني بالبصل طوماطيش هكذا، معليش. شويني بالبصل. واش قال له كيجي؟ كيف سلكت وكيف وليت زاعم؟ هو كيعاود لهم كيفاش ولا زاعم. كيتنفس تحت الماء. اخطبوط. Okay. طبا. طن طن طنها. سبونج بوب. قاع الهامور، وصل لقاع الهامور. طن. هل تعرفون؟ ماشي هو سبونج، هذاك هامتار صافي. والغلط كيوقع صاحبي، الغلط كيوقع. سبونج بوب انا ما تفرجتلوش بزاف، كنت كبرت. سبونج بوب واعر. فهمتي، سبونج بوب سكوير. ولكن كيكلخ. ياك كيكلخ. كتحس براسك مكلخ، كيفاش ما هذوك صالحش. عايشين. ما صالحش للدراري الصغار يتفرجوا فيه، كيكلخ. غبي مستر سلطع طلع. بعد سام. Les Indiens هو les Indiens. شكون انت؟ شنو داير في راسك؟ خاطنا العساس راهو جانا العشاء قبضوه. العشاء، ها العشاء. فقسو واعر، اصدموا عليه بين 10. هرب. اياه بحرهم كيدير كامل، الكودات. وين لقيتهم؟ غير عنده القوة الخارقة. هذا بس زعما يبقاو صافي. يعبدوه. يردوا هو الرئيس وكذا والشيخ. خاوتنا اليوم نعلن عليكم زعيم القبيلة الزعيم. الجديد. هو les Indiens، هو les Indiens. من الصباح راهو يحكي كاش ما فهمت واش قال، والله غير تعرف تحكي شيكون كيف قدر، والله ما حد يفهم حيا كلنا. اياه القبطان، شت راني جيت نسلكك. هي ما معنى سلكني؟ ياك وريت لكم من جاية الهند. هذه ماشي الهند، الهند نعرفها واختك تعرفها. هذه هاد الردات هادو ديال اختك وكذا. شوف خاودي. كيما تمشي الهند وشنو؟ ما تسلكهمش، خلينا منها ما تشوف الروح اللي باطار. انا والله ما نتكل وحدي، اذا انت عرفت انا عرفت اكثر منك. يا okay يا okay يا okay okay كيقول okay. صعب تشوباكابرا هرب ولا غير هرب. شوباكابرا. شوباكابرا. كبير. الدراري راه مازالين غنكملوا هاد السلسلات ديال هاد الهبيل هذا، حيت داك المرة فاش درنا الاخر سميتو هذاك الفيديو اللي جديد عاد نسيت شنو سميتو. ديال désorganisé. Désorganisé. بدا بنادم حنا ما عارفينش الصح، ما عارفينش حنا، ما عارفينش. وهما يجوا عندنا العبيد، حتى هو عنده العبيد سبحان الله، اي واحد مشهور كيكون عنده العبيد. حنا ما عارفينش، حنا غير طلبنا كومونتيرات ودرنا. حتى هو جاو العبيد ديالو بداو. هذاك النهار غادي ولا نشوف واحد الكائن غير واحد الكلب مسكين مشردل، كنقول شو كيشبه تشوباكابرا، جات مع هذاك السميت ديال تشوباكابرا. اي مخلوق عجيب تجي معاه. والله غير هربوا. يقرنا الرب له. الملتهب. الربح الملتهب ضربوا. والله غير في زوج جابها سوا تماك ما نسيتش يقع. تماك جبل تماك. تماك جبالو ترمى. ايوا قبضناهم، ما تدوهمش للحبس، تدوهم للشوايه ناكلوهم ديال. الشوايه الشوايه. القبطان راهم محاصرين علينا لي شهالي بشي شوايه. ياك حنا 200 200، اما لا تيك نقتل معايا واحد. والله غير يعطيك الصحة يا اوكي كي خرجنا من الحبس، اش رايك ما خرجت؟ صار عليك السعيد انت يا فريش. الساعد الله الله ما تساعد. ما تساعد. الله الله الساعد جابها في كرة. الا السعيد ما يموت. سعيد. الا ما يموتش السعيد. الا السعيد ما خصوش يموت. بالرجل. مدلي آلة سفر عبر الزمن مدلي. اوكي. اوكي. عطاها له صافي. ندم. صح. la batterie خلاص لا تقدر تدينا غير بلاصة وحده. من رانا؟ الفراعنة. الفراعنة. كامل صار. يا سلكونا عندي صاحبي راح يموت. الفراعنة عندهم داكشي ديال الطب الدواء والادوية وكذا. بالعشوب وكذا. المهم la batterie خلاص ما تقدرش ترفد لا بين زوج، تقدر ترفد واحد برك. خدم يا العريان نخدم. طاح. اييه ماشي يا. اللي طيحوا لي في الحلقة ال deuxième. قتلوهم. ويلي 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 ويلي. خمم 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 لازم نسلكو. نبقى خصو واحد يسلك. يا جلد شدك الجلدة. على على رحمة الله. نروح وحدي. يلا خدم قواك العقلية. كيف كار دابا. ما عرف فين يمشي. بغيتي نعرف دابا فين غيمشي. امشي للصيد. مشى الصوت. تابع. تابع. مشى الصوت ما عرفت علاش. مشى الصوت. دابا الدراري غادي ندوزو للحلقة الاخيرة، انقاذ العالم. فهمتي la fin ديال ال saison الاولى. ما تنساوش les likes، نفكركم مرة اخرى في les likes باش ندوزو لل saison الثانية في اقرب وقت. بصح ما فهمتش، ما نقدرش مشى الفضاء. صاحبي لي مات كاع زعما، وكان نسقم آلة السفر ونولي للماضي قبل ما قتلوه ونسلكو نقدر. ما تقدرش parce que ما تمشيش هكذاك، البنادم كيموت يتبخر في كاع الزمن كي شغل مزاج كامل. بصح بيناتنا هذاك بنادم تسلكو مقبل برك جا يديرك شوا. المهم واش قلت لي مقبل نسلكو الكره الارضية وكذا، ما فهمتش. انت وصاحبك المتخلف كي رحتوا للماضي بدلتوا بزاف عفايس، logiquement راح يتبدل المستقبل. ولي ولي خربوا في الماضي. صاحبك العريان كان يبيع لي fumigène ولي بوق في عصر النهضة، كيف ما بدلتوا والو، ديتو تشوباكابرا الاولى فايت. نزيد لك spoiler الفرعون باللي راح يغرق، بدلوا العالم. دافنشي بدلوا العالم، بدلوا الماستر ديال خربقوا العالم ديال العالم. طالما ما طلقهاش تاع كريستوف كولومبوس سرقها، والكارثه الكبيرة اللي درتوها c'est que ديتو رجل الكهف للمستقبل، رجع امبراطور وخليته يتكاثر على جالو ال monde كاع ولا كيما هو كاع. ولا message هذا خليتو الامبراطوريين يتكاثر، داك الفكر الامبراطوري. رجل الكهف للمستقبل رجع امبراطور وخليته يتكاثر على جالو ال monde كاع ولا كيما هو كاع يتشبهولو. كيفاه كاع كيما هو؟ عطيني اللي تشوف آلة السفر عبر الزمن ديالك. ما تخافش ما تخافش، هاي ليك بصح راهي مكسرة. ايوه الروبو هاك سقمها وبالك عليها، c'est bon صح رانا سقمناها. دوك نوري لك exemple. هنايا رانا نهار صارت حديثة المروحة، شوفوا واش صرا. حديثة المروحة. زيد روح زيد روح يا زيد روح لمولاك البنة. يا مولاي داي حسين راني نروح لك، انا نموت عليك. مولاي كاين القنصل فرنسي. داي حسين كاين في الجزائر. شكون؟ داي حسين. والله ما نعرف فين كاين. داي حسين كاين في الجزائر. في الجزائر. 7 سوايع هو يستنى برا، انا نسالو له دراهم ندخلوه. واش يا القندس الفرنسي؟ مولاي القنصل القنصل القنصل. مش حيوان هذا. حيوان. ما يهمش. القنصل الفرنسي. هنا داك حادثة المروحة وداك الشيء. القندس الفرنسي. مولاي القنصل القنصل. يا ودي ما يهمش حيوان هدايا، انا واش يهمني شحال راني نسلك دراهم. Bonjour monsieur، راك تسالنا 24 مليون francs. شحال 24 بالعربية؟ معناتها 200 مليون. 100 مليون. انا 24 200 مليون. ايفون تاع اس بي اس 5. ايه انايا ما نقصرش دراهم، واش راك تستنى باش تخلصني؟ اختك تخلصني ياك. Non monsieur. ديما كيجبد الاخت، الاخت شنو دارت لك؟ رب العالمين مالك مع الاخت؟ فاطمة يقول له امك، كيقول الاخت كتجي حنينه. شي تقدر عليك ما تهضرش معايا هكا. انا مولاي. عتيقه تهضر معاك هكا. تشوف هذيك ها قاعد بيا وش ندير بهادي انا؟ هذيك ايوا هذه هي. كاع. انا يا ما نفهمش منا وجاي الجزائر تعلن الحرب على فرنسا وجدوا القلاع الا وهكذا يديروا. يا اخي شنو دار؟ شنو دار؟ في العهله. قلت لك تبدل كلش تقلبت. هي انا ما نكتبش عليك في هذه والله غير عجبني الحالة. معليش نزيد نمد لك exemple. ايوا نحكي لك هذه صارت واحد الحرب تاع النووي، السواق كانوا يطردقوا قبل ما يطلعوا. وعلاه؟ على جال هذا parce que الحسابات تاع ال maths كامل غالطين. نقدم لك ابن موسى الخوارزمي. الخوارزمي هو اللي اسس الجبر. وشو يدير؟ الجبر. يا فين ردنا؟ شو قلبها؟ ولا حمار يقرا 3 أس 2. ولا حمار كاع الناس ولا تشبه لرجل الكهف كاع ولاو اغبياء. نزيد لك هذه يا كلشي ولا غاب. نيوتن اللي كيفاش صرات؟ طاحت تفاحة. كلاه. والله غير بنينه بصح كلاه. هذا انا كنت في بلاصة نيوتن جاتني واحد الفكرة. وعلاش يطيبوا البوراك غير في رمضان وعلاه ما يطيبوش كل يوم؟ شنو الفكرة؟ normalement يطيبوه كل يوم. شفت كيف ولا خربق العالم. normalement يطيبوه كل يوم. نتصرف في هذه الفكرة. لا شوف بالرجوله كل يوم الصراحة الافكار اللي حط واعرين ماشي عادي. برافو عليه. واخا حطنا في story وبغى يتنمر علينا وحنا ما عارفينوش، ولكن حتى هو ما حنا ما عارفينوش، هو ما عارفناش، حنا ما عارفينوش. الغلط كيوقع. نتصالحوا معاه، نتصالحوا معاه، نتصالحوا معاه. لا نتصالحوا معاه صافي صافي. علمنا الصلح اخي. بلا اخبارك انت ما فراسكش، ولكن حنا علمنا الصلح معاه. غير في الماكلة. المهم دوكا نديك لوقتك 2022. ما تقوليش انا عماه راك في الجزائر في 2022. ليك يا قشابيه للبيع، قشابيه للبيع خويا، قشابيه original. يا شو ال messages حتى هنايا فاش كتهبط البوشلو مازال كيشنقوا عليك اخويا. كنكره هذيك اللعبة يعني كنحملها. شحال دار فين؟ العلج في القصريه شي كدا اياه بقرة طير وشنو طباخ. والله غير مات. يا خوتي قشابيه للبيع. اخويا العزيز شحال دارت قش؟ ايا بقرة طير، بقرة طير هذه قديمة اخو. بقرة طير. ايا حمار يطير وشنو؟ طباخ شي كدير حمار يطير. قشابيه للبيع، قشابيه. راك تشوف الناس جهلوا ولاو يسرقوا ويكذبوا، الفساد كثر. يا شي ال message تعجبني، برافو عليه. خلاتها للتالي. نولوا قبل ما ياكلونا هذوما، قبل ما ياكلونا. j'espère فهمت واش حبيت نقول لك بلا ما نزيد نوري لك هاد التصاور. شوفهم. بارامتر شو زايد برج بيتزا المائل وش بيها؟ فيه المولوديه، فيه المولوديه. قطعتها ما عندناش البيض. ودوكا الحل كيفاه؟ الحل الواحد هو لازم نكسروا آلة السفر عبر الزمن باش يروحوا كاع les données اللي فيها ويولي كلش كيما كان. بلاتيك خلاص هاي نكسروها. انا بديتك عبر الزمن وخممت مليح وبدلت رايي، فهمت بالليك الانسان بطبيعته ماشي مليح، حب روحه برك فيه الكراهية فيه الحسد، عرف غير يكريتيكي حاجة ما تعجبني. بصح اخي متفق معاك. الانسان هو هذا شادي اخنا الانسان هو هذا. انسان خايب اصاحبي، خايبين حنايا والله الا خايبين. ما يدير والو. وما خممت مليح قررت انا وياك ندمر الكره الارضية بيدينا، وحنايا نخلو عندنا هذه التحفة. شنو واقيلا مريض انت شريكي؟ لا مريض انت. علاش نمدها لك à condition تقول لي واش توحشت في حياتك، ماشي كانوا يعايروا فيك malgré ما درت لهم والو، malgré كي انت خير منهم. ما تدخلش روحك راها انا نكسرها. تغيض على بالك جنود دوه للحبس، دوك تشوف بعينك كيفاش تطرطق الارض في 20 ثانية. شاك دير شاك دير. 6 الزلزال اللي جانا هو السبب، هو السبب. نسمع واحد الصوت. طلعت السعيد خربق البرامج. السعيد الدراري طوارئ. اياه شكون انت؟ اياه تشوباكابرا يطير. شنو؟ طباخ تشوباكابرا. يا السعيد كيف قدرت؟ كيف وليت؟ TV السعيد كسرها. هيا bye bye. طن. العودة صافي. ها هو رجع. اياه عاود وليت normal، وصلنا خلاص من الاخر. ما تهضرش معايا كيفاه وليت ماشي مد، وكنفهمك مليح الخطة ديالي كيفاه. الحكاية بدات كامل فوق البابور تاع كوروسبون، انا صدمت عليه في الليل كاش من نافيغي راك تعرف، لقيت واحد القجر فتحته لقيت حاجة شابه. شنو هي؟ شنو هذه؟ بوصله. بوصال. هذه كيفاش تروح كاسي فرويسوس. معناتها انا خبيتها في ستري، هو كي تير عليا ما قاسنيش، قاسها هي. علاش موراها درت روحك مت؟ انا كي فقت بلي ما قاسنيش بروفيتيت من l'occasion، درت روحي ميت باش رجل الكهف كي يشوفني في هذيك الحالة يمد لك آلة سفر عبر الزمن، sinon كان ما مدهناش كاع. كي خلاص وصلنا الماس، سعيد الصاب هو اللي كيفكر في هذا الشيء كامل، هو اللي عنده الدماغ، هو اللي عنده العالم. حقرناه. يا شوف انا جيت راح نقول لك، حتى من سمعت باللي فرعون جاي يجري لينا باش اصدموا عليهم قتلوهم، سمعت باللي كل آلة خلاص لها la batterie تقدر ترفد واحد منهم، معناتها كملتها درت روحي ميت باش فرعون ما يزيدش يقتلني. الله غشي كوريا. بصح نسقسيك كيفاش حتى جيت للمستقبل ولقيتني؟ شفت كي وصلنا لمصر وقلت بلي ما عندناش الزهر، والله ما عندنا كامل زهر، انت كنت غلط. في الحلقة ال deuxième شفيتو واش قال لنا فرعون؟ كيفاش قدرتوا تبنوهم فرعون؟ نيوتن كان مازال ما اخترعش الجاذبية، معناتها ساهل باش نرفدوا الحجر. بصح كيفاش فرعون يعرف نيوتن ونيوتن مازال ما جا؟ يا دوخني دوخني صاحبي دوخني. اوتوماتيك عرفت بلي عنده آلة سفر عبر الزمن. معناتها انايا في الليل نط رحت لل chambre تاع فرعون، حوست عليها حتى من لقيتها. والله هي اصبر دقيقة يا فرعون، يا فرعون نوض تسحر، نوض نوض. كنت راقد. ايه شكون انت؟ سكتي طربنا ما تخدمش كي دار. نوض تسحر، نوض نوض. نوض تسحر. راقد. ايه شكون انت؟ سكتي. اتهلا في روحك. جلدو في روحك. كيفاش راك فاهم؟ ها شيكور شيكور والله الا شيكور اعترف بها اخي السعيد. بينت لي انت هارب من الاخر، انت خلاص ولينا وخلاص كلش، لا غير خسارة من الاخر. خسارة. اما فكرت واحد العفسة دقيقة برك دوك نجي. اويل صبع عليها. منك رايح صح على تسافر عبر الزمن اللي سرقها فرعون من راهي. داها السعيد. واش السعيد ماشي قلت لي نضرب 5 دقائق، ضربت ساعة على بالك. اسمع فهد نسيت ما قلت لكش، عندي حسيفه مع واحد السيد اسمه كروزبان، جيت توقف معايا باينة. امشي شبكة معاه. يديروا les vagabonds. واعر واعر، bravo bravo bravo. دراري تحياتنا للدراري هذا في الرجولة، في افكار زوينة، حلقة واعرة فهمتي. راه بوالو تقدر كيبين لك بانك بوالو تقدر دير بزاف د الحاجات، فهمتي. دار محتوى زوين بوالو، برافو عليه، respect ليه. هادشي اللي كاين الشباب، تهلاونا في راسكم، لايكات صح.